صبح صبح يا عم الحاج ومسا مسا على كل الناس الكويسة. النهاردة يا جماعة هنكمل كلامنا عن ترند الدكتور ضياء العوضي الله يرحمه. ومش معنى ان ربنا يرحمه او ان هو توفى ان احنا ما نقولش على الحاجات الغلط اللي هو عملها واللي اثرها لسه هتفضل موجودة عشان الجهل والتخلف والغباء والغشامة اللي عند الناس، وخصوصا الناس الضعيفة، الناس الفقيرة، الناس المساكين اللي بيصدقوا اي كلام اي حد بيقوله لهم، وخصوصا لما يدخل الدين في الموضوع، مع ان كلام ضياء العوضي بخصوص الدين ملوش اي اساس من الصحة، وبيدخل في اطار ان هو بيقول كلام على لسان الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى على النبي عليه الصلاة والسلام، عليه افضل الصلاة وازكى السلام واتم التسليم. فبيقول كلام على الرسول، الكلام ده مش حقيقة، فده بيدخل في اطار الكذب والتدليس. نرجع من تاني لكلامنا، مش معنى ان ضياء العوضي مات وتوفى ربنا يرحمه ويسامحه ان احنا ما نقولش على الحاجات الغلط اللي هو عملها. ضياء العوضي كل الكلام اللي هو بيقوله ملوش اي اساس من الصحة. يعني ايه؟ يعني بالبلدي كده ده كلام مصاطب، كلام مصاطب، اشتغالات حمضانة، افتكاسات فكسانة، كلام ملوش اي اساس من الصحة ولا من العلم ولا من المنطق ولا من الفكر ولا من الدين. فالناس اللي بتقولك هو خلاص مات يا ريت ما نتكلمش عنه، الكلام ده مش حقيقة والكلام ده مش صح. مش معنى ان هو مات ان احنا ما نقولش على الغلط اللي هو عمله، ما نقولش على الاخطاء اللي هو عملها. احنا هنا مش بنتكلم عنه، احنا هنا بنتكلم على الحاجات الغلط اللي هو عملها، مش في حياته الشخصية، لا في حياته العملية. الموضوع ده هيأذي ناس كتير جدا جدا جدا، ولسه بيأذي ناس كتير جدا جدا جدا. تعالوا نتكلم دلوقتي على مين اللي بيدعم نظام الطيبات اللي انا بسميه شخصيا نظام الخبائث بتاع ضياء العوضي. هتلاقيهم كلهم ناس هجاصين، ناس ولا عندهم علم ولا عندهم دين. يعني مثلا تلاقيه فنان، تلاقيها فنانة، تلاقيه مغني، تلاقيها مغنية، تلاقيه رقاص، تلاقيها رقاصة. فمستحيل تلاقي دكتور أو عالم أو داعية أو شيخ أو باحث أو حد ليه قيمة وقامة وعنده فكر وعنده أبحاث وعنده مكانة في المجتمع، مكانة علمية وسمعة أخلاقية تخليه يقولك إن نظام الطيبات اللي هو نظام الخبائث بتاع ضياء العوضي، اللي هو أصلا من أساسه ما كانش دكتور وكان عمال يهبد عمال على بطال عشان هو لقى شوية ناس جهلة عمالين يطبلوا له ويعرضوا له. فياريت يا جماعة الناس تاخد بالها وتفهم الكلام ماشي إزاي ورايح فين وجاي منين. ضياء العوضي مات لكن أعماله لسه عايشة. إحنا هنا بنتكلم على أعماله، ملناش علاقة بشخصه. ربنا يرحم ضياء العوضي، لكن مين اللي هيرحم الناس اللي تعبت وجالها مرض بسبب النظام بتاع ضياء العوضي؟ وبس كده خلصنا الحلقة.